السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير واحد المجموعه من التمارين باش غادي نوضحوا الامور اكثر. دابا هنا في ليكزيرسيس كيكون عندنا واحد السيستيم كيكون فيه جوج ديال لي زيكواسيون على هاد لا فورم. كيقولك ريزودر لو سيستيم اون يوتيليزون لا ميثود دو كومبينيزون لينيير، يعني كيحددها لك، او بيان لا ميثود سوبستيتيسيون. دونك هاد لا ميثود اولا هادي، وإلا كان السؤال مفتوح يعني تقدروا تخدموا الطريقه اللي تحيتوا ليها. ديال حنا الهدف ديالنا كتذكير نقلبوا على لا فالور ديال اكس و ايغريك اللي هو لو كوبل ديال لا سوليسيون ديال لو سيستيم. دونك في هاد لوكا هادي قلنا 2x moins y égale à 1 3x plus 5y égale 21. دونك باش غادي نحلوا هاد لو سيستيم عندنا جوج ديال لي ميثود. ممكن نحددوا y en fonction de x ou bien x en fonction de y، هذه ميثود، ولا نشوفوا نانيوليو شي تيرم ما بين هاد لي تيرم هادو. افترضوا مثلا بغينا نانيوليو لو تيرم لانكوني y، يعني لا ميثود دو كومبينيزون لينيير. باش نانيوليو y عندنا بعدا لي سين ديفيرون. دونك هنا عندي 5 y، هنا عندي موان 1 y، دونك خص يكونوا اوبوزي. باش يكونوا اوبوزي خصني ملتيبليو باغ 5 في ليكواسيون الاولى. دونك عندي 2x moins y égale à 1 3x plus 5y égale 21. Donc هنا غادي ندير multiplication par 5. Donc le système غادي يولي لنا على هاد لا فورم 2 fois 5x ça fait 10x moins 5y égale à 5. 5 fois 1 ça fait 5. 3x plus 5y égale à 21. Donc le système كيبقى لنا هكا. فاش غادي نضرب واحد العدد في الطرفين بجوج ما غادي يوقع حتى شي تغيير. دونك هنا غادي ناخد هذه ليكواسيون الاولى ليكواسيون الثانيه، غادي نجمع بيناتهم. دونك نسمي هذه ايكواسيون 1 ايكواسيون 2. دونك 1 بلس 2 ça donne 10x moins 5y plus 3x plus 5y égale à 5 plus 21. Donc نحيد لي بارونتيز. دونك 10x moins 5y plus 3x plus 5y égale à 6. 5 plus 21 26. Donc هنا moins 5y plus 5y sont des nombres opposés, donc on simplifie. Donc 10x plus 3x 13x égale à 26. Alors x égale 26 sur 13 qui est égal à 2. Donc في هاد لوكا هادي لقينا لانكوني اكس. دابا غادي نقلبوا على لانكوني y، يا اما نعوضوا في ليكواسيون الاولى او لا في ليكواسيون الثانيه، ما كاينش مشكل. لا خدينا ليكواسيون الاولى قلنا 2x moins y égale à 1. donc 2 fois 2 لان لا فالور د x هي 2 moins y égale à 1. donc 4 moins y égale à 1. alors 4 moins 1 égale à y. هنا moins y حوسها على الطرف، 1 حوسها على الطرف الاخر. 4 moins 1 ça fait 3. donc y égale à 3. d'où le couple x y. x la valeur de x في هذا لوكا هي 2، y égale à 3 et la solution du système 2x moins y égale à 1 3x plus 5y égale à 21. donc هذا هو لا سوليسيون ديال لو سيستيم، يعني الحل ديال النظمه بصفه عامه. باش نفيريفيو ممكن هاد اكس دائما هذه هي اكس y، كنعوضو اكس و y في المعادلات بجوج وكنشوف واش كيتفيريفيا. دونك هنا 2 fois 2 ça fait 4 moins 3 ça fait 1، يعني نفيريفيو في ليكواسيون الاولى. 3 fois 2 ça fait 6 plus 5 fois 3 ça fait 15. 15 plus 6 égale à 21. donc فيريفيا في ليكواسيون الاولى و ليكواسيون الثانيه. هذا بالنسبه لليكزومبل الاول. غادي نشوفوا ليكزومبل الثاني.
في l'exercice الثاني غادي ناخدو باغ اكزومبل x plus y égale à 1, x moins y égale à 2 par exemple. Donc هنا كنشوفو les nombres sont opposés, donc نقدر ندير directement بالنسبة ل y l'équation 1 plus l'équation 2 غادي نلقاو x plus x ça fait 2x, y moins y ça fait 0, donc 1 plus 2 égale à 3. Donc كنجمع l'équation الاولى والايكواسيون الثانيه. هنا واضح بلي اوبوزي نقدر نجمعهم بشكل مباشر. دونك x égale à 3 demi. دونك هاني لقيت لا فالور ديال x. باش نلقى لا فالور ديال y كناخذ ليكواسيون الاولى ولا الثانيه ونعوض فيها لا فالور ديال x. باغ اكزومبل الا خدينا ليكواسيون الاولى on a x plus y égale à 1. دونك x غادي نعوضها باغ 3 demi. 3 demi plus y égale à 1, donc y égale à 1 moins 3 demi, qui est égal 2 moins 3, ça fait moins 1 demi. Alors, solution de ce système est de la forme, on a le couple x, y, x la valeur de là est 3 demi, ou y la valeur de là est moins 1 demi. Donc, إلا جينا نعوضو غادي نلقاو بلي لي سوليسيون راه مفيريفي. ديما كنفيريفي باش نشوف الامور واش غاديه مزيان. يعني هنا ممكن في هاد ليكزيرسيس خديت لا ميثود دو كومبينيزون لينيير، يعني عندي لي نومبر اوبوزي. فاش يكونوا عندي لي نومبر اوبوزي مباشره نجمع بيناتهم باش نسامبليفيو واحد لانكوني وغادي يبقى ليا لانكوني الاخر. الا خديت هاد ليكزيرسيس هذا باغ لا ميثود deuxième méthode de substitution، يعني غادي نعوض واحد لانكوني بدلاله الاخر ونعوضو في ليكواسيون الثانيه. دونك هنا اش غادي نلقى on a x plus y égale à 1, x plus y égale à 1, x moins y égale à 2. donc ممكن ناخذ واحد اون فونكسيون ديال الاخر. هنا ممكن نخدم بهاد ليكواسيون الثانيه x égale à y plus 2 هنا x plus y égale à 1. دونك غادي ناخذ هاد x اللي لقيت هنا غادي نعوضها في ليكواسيون الاولى. دونك غادي تعطيني y plus 2 plus y égale à 1. هنا دائما غتبقى x égale y plus 2، يعني حتى نلقى القيمه ديال y ونعوضها في هاد ليكواسيون. دونك y plus y ça fait 2y égale à 1 moins 2. هادو نحولها للطرف الاخر. x toujours égal à y plus 2. donc y égale 1 moins 2 ça fait moins 1 sur 2. donc هنا 1 moins 2 il y a moins 1. donc 2y égale à moins 1 y égale à moins 1 sur 2. نجي لهنا ونعوض y بهاد لا فالور اللي لقيت هنا. donc il y a moins 1 demi plus 2. alors y égale à moins 1 demi, x égale moins 1 demi plus 2, donc moins 1 plus 4 c'est 3 demi. alors le couple voit x, y, 3 demi moins 1 demi, voilà la solution de ce système. يعني خديت لا ميثود الاولى او لا ميثود الثانيه دائما غادي نلقى نفس لا سوليسيون. هنا كنشوف دائما لا ميثود اللي بلو سامبل. لا ميثود اللي سامبل اللي جاتني سهله نشوف لي نومبر واش اوبوزي او بيان نخرج واحد لانكوني من واحد ليكواسيون ونعوضو في ليكواسيون الثانيه. بالنسبه لهذا لو سيستيم نيت غادي نخدمو بلا تروازيام ميثود اللي هي ميثود غرافيك. بالنسبه لهاد لا ميثود غرافيك كل ايكواسيون غادي نعتبروها بلي واحد هي ليكواسيون دين دروات سميها دلتا بريم. نبريزونطيو chaque droite dans un plan orthonormé ونشوفوا l'intersection ديال هاد لي دو دروات وخصنا نلقاو نفس الريزولطا اللي لقينا في لي ميثود الاولى. باغ اكزومبل بالنسبه لا دروات الاولى دلتا x plus y égale à 1. هنا غادي ناخدو خصنا نلقاو دو بوين كي ابارتيان هاد لا دروات. يعني باش غادي نلقاوهم غادي ناخدو واحد لا فالور ديال x ونلقاو لا فالور ديال y. باغ اكزومبل si x égale à 0 alors y égale à 1.
دونك عوضت x ب0 0 بلس y إيكال 1 دونك y إيكال 1. هذه هي لو بوين الأولى A باغ إكزومبل de coordonnées 0 1. Si x égale à 1 par exemple, alors y 1 plus y égale à 1, donc y égale à 0. Donc on dit le point الثانية اللي هي B de coordonnées 1 0. يعني عوضت في الأول x ب0 لقيت لا فالور ديال y هي 1. عوضت x ب 1 لقيت لا فالور ديال y هي 0. 1 plus y égale 1 donc y égale 1 moins 1. إلا حولت 1 للطرف الآخر غادي نلقى 0. هاني لقيت البوين الأولى البوين الثانية. بالنسبة لا دروات دلتا غادي نشوفو بوغ لا دروات دلتا بريم. عندي ليكواسيون ديال دلتا بريم هي x moins y égale à 2. يعني باش غادي نلقى دو بوين غنعطي لي فالور x و y. Si x égale à 0 par exemple, on trouve moins 0 moins y égale à 2, donc y égale à moins 2. Donc on a le point E par exemple, de coordonnées 0 moins 2. هذه le point الأولى. le point الثانية si y égale à 0 par exemple, alors x égale à 2. يعني لا عوضت y ب 0 x moins 0 c'est 2 donc x égale à 2. غادي نلقى البوين الثانية E prime par exemple de coordonnées 2 0. يعني هاني لقيت دو بوين بالنسبة لدلتا بريم دو بوين بالنسبة لدلتا. دابا غادي نبريزونتيو فواحد الروبير أورتونورمال. في التمثيل في الدفتر ولا في البابي مليمتري غادي يكون أفضل، لي كوردوني يكونو مزيان. دونك بالنسبة لدلتا ندير البوين الأولى أ 0 1 0 1 هي أ. البوين الثانية بي 1 0 ها هي. دونك عندي لا دروات الأولى هي هادي نسميها دلتا. بالنسبة لا دروات الثانية عندي دو بوين او بريم او 0 موان 2 موان 1 موان 2 دونك هادي هي او. بالنسبة للبوين الثانية او بريم 2 0 1 2 0 هي او بريم. وغادي نصاوب لا دروات كي باس باغ او et E'. Donc on a le point d'intersection entre delta et delta prime. Il a la projection ديالها غادي نلقى هذه هي لي كوردوني ديالها x و y. x y هما لي سوليسيون ديال لو سيستيم. فاش كنمثلهم في الدفتر غادي يكونوا افضل. هنا ما عنديش تدريجات.